شوكت يكمل الغداء؟ يابا قطع الجوع، وين الغداء؟ هسه ابو محمد، بس خلي يكمل الغداء. يابا ما صار، هسه شنو؟ لا ما اكل، ما راح احسن. شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو هذا؟ تدري؟ اشرح رجليك من 35 يوميا تخابرني، مو ماكو اشتراك. okay؟ يلا راح ادزك، يلا تمام، يلا. الو، ها شنو وصلت الرصيد؟ صديق كذب، لا يابا تدللين علينا. شنو يا عمي، شنو الرصيد؟ لا يصير لك رصيد. تتغدين؟ ها يلا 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 كملي غدا وخابريني. عادي بكيفك، يلا اذا فرغت اليوم. ابو محمد. ابو محمد. ابو محمد. منو؟ ابو محمد اقعد، انا مريضه راح اموت. خلي اهلك ياخذوني. ابو محمد مو فشل، مو عيب. بس طفي القلب، طفيها ساعة. ابو محمد همي يقولوا لي ما عندي الزلمة. بس طفي القلب. ابو محمد اخذني المستشفى راح اموت. ابو محمد طفي القلب، طفي، خلي اهلك ياخذوني. طفي لا تلحون على يا دلام المريض. خوش الله احرق البيت عليكم. الو، اخذ مصطفى. انا قاعد ما ادري. نايم اخوي، ايش نايم 5 ساعات من 6 بختك. ليه ما تراي؟ هسه وين انت؟ يلا يلا ساعة هيك وجهي. هو شكو مستعجل، ساعة وجهك اخوي. والله لا محمد. غسل وجهي، اشرب مي على جسمي، شنو السالفة؟ يلا هاي جاي. ما اوصى يا اخوي، بس انت جاي تقول لي بسرعة. يلا. لا واحد هنا. لا واحد. هاي هي راح. السلام عليكم. حياك الله ابو محمد. شلون؟ استريح ابو محمد. شلونك ابو محمد؟ شنو السالفة اخوي؟ ولا حقيقة، غسلت وبدلت. شلون؟ لان الموضوع الرايلك بيه مهم، مو مال تأجيل والله. ايوه. اخوي بس تعال كيفك يعني 14 مرة مخابر ما ادري 20 مرة. شنو 7 ساعات 6 7 ساعات اقول هسه وين راح؟ ادري انت مالتنا. اي بعد صارت هسه شوية تعبان. سولف. شلونك شو اخبارك؟ والله الحمد لله بخير. ابو محمد ما ادري ايش اقول لك، بس انا ما اتوقع هذا الحكي، بس لا اله الا الله، الله يستر. ما ادري لا صحة او ما له صحة. اخوي الناس كل شيء تحكي. لا مو الناس، يا ريت الناس، انا الناس انا والله من اكو بيك يعني. لا والله من اكو بيك؟ اي ابو محمد خليني احاكيك اياها بصراحة. سمعت يا الاخبار مال تخابر بنات وما ادري شنو، وعائلتك يعني مخليها بالضيم، ومرتك مريضه تقول لك المستشفى، تقول لها والله خابر اهلي، كان انت يا ما انت علما متزوجها يعني، انت غير مسؤول عنها، انت مالك شغل باللي قال لي اياه. هذا الحكي له صحة لو ما له صحة حتى نفتهم. ومو ما له صحة ولا له صحة، بس مو هيك يعني. قلت لها انا تعبان، كنت مريض. قلت له خلي اهلك ياخذون عندهم سيارة. بس اكو اسلوب واكو مرات مرض ما يتلع، يعني يقدر يصبر، يعني انت والله ثانيني مريض، هو انت شايف المرض، يعني انت مو مال يعني تقول له انتظرني اجيب اهلك. انا هم مريض، هم تعبان ودخت وطحت، شنو يعني؟ زين وسالفة البنات والنسوان يا ابو محمد، يعني انت كبير، يعني جهالك ذولي ماكو هذا الحكي كله كذب. لا يا ابو محمد اصلا ما لاقى بيك، كلش كلش ما لاقى بيك. يعني شنو والله تقول بنات وخابر وما ادري شنو، وحتى مو لا مو ابو محمد انت يعني انا تصير كبر، يعني مو مال يعني هيك ارصدها تودي، هاي مال مراهقين محمد، مو يمك، مو يمك محمد. لا والله مع الاسف عليك بس اذا هذا كان حكي صدق لا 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 مو صدق. لا انت مو سالتني انا جاوبتك، لا مو صدق. وي انا قلت لك ام محمد سولفت له، محمد كذب علي، حاقد علي وتكرهني، انا سوالف عاويه كلش. محمد شنو حظ ايش عندها وياك حتى زوجتك هاي ام جهالك ايش تحكي؟ اخوي ما رخصت، يعني كلامه ضوجك ضوجك، ما رخصت. حاول تغير اسلوبك هذا وطريقتك، حاول تغيرها محمد. انت ما دام تصدق بحكي النسوان ماكو. محمد هسه كان صدق وكان كذب، حاول تغير هاي الطريقة، اترجاك اخوك وطلبها منك. الله يخليك. يلا خذ راحتك. والله ما ادري شو احكي. هسه يا ريت صغير يعني. تعال وينك؟ تعال تعال. تعال ماكو غيرك مشتكي علي. الحين تشتكين علي يم اخوي مو؟ وليش مشتكي علي بالله؟ شنو مسوي لك؟ شو عليك انت؟ قاعدي على فروخك وسكتي، لا بالله يدور وراي. من قاعد يشتكين علي؟ يلا لما غراضك انتم فروخك لهلك يلا. يلا دقيقة ما ضل يمي، تشتكين علي يا ابو؟ امشي يلا. امشي روح عشان ما اشوف شيء ما يعجبك. يلا يلا امشي ولي يلا. هاي ابو. شلون مرة تشتكي علي؟ وشنو صغيرون انا قدامك شنو؟ ما تظلين ولا دقيقة بالبيت، يلا يلا. ها اخوي ابو محمد. شنو خيرك؟ حسون كلاتي ما ادري شنو واقف عندي، ما ادري ايش فيها يا اخي. عندك قول. يا اخي ما ادري، رحت للسوق توني طلعت بعدني بالباب. بيك ما ادري ايش بيك؟ لا تقعد لا تقعد اخوي لا تقعد. يلا روح المستشفى، يلا مشينا، يلا قوم قوم. اخ ما اقدر ما اقدر قوم ما اقدر. قوم هسه نأجر لنا سيارة من ورا. قوم قوم ابو محمد قوم. ما اقدر ما اقدر. قوم اخوي قوم. ما اقدر اخوي. قوم قوم امشي على كيف على كيف عدل على اخوي. رحت ماكو بالسوق بالسوق قبل لا اوصل السوق. سهلة سهلة سهلة، هسه نأجر سيارة من ورا. جيب السيارة، ما اقدر ما اقدر. هسه ما اقدر. جيب السيارة محمد امشي. جيب السيارة. خابر على اسعاف. يلا حسون حسونك راح اموت. اخ اخوي. تعبت ويانا كلش، استريح استريح لمن يجينا ابو محمد. هسه يجينا ابو محمد. انا بالخدمة. مساكم الله بالخير. بالخير والعافية. اهلا وسهلا. حسون اليوم هنا عندنا. ايه حسون شلونك؟ نعم عريس عريس ايش طالع؟ قول على سلامتك. الله يخليك. شلونكم؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يخليك. شنو اخبارك حسن؟ والله الحمد لله. الله يخليك. الجهال شلونهم؟ صار لك يومين ما مرني. عمي فرحت لكم كلش. عمي حسون ما قصر، يعني واقف بالمستشفى لمن طلعت انت ما عافك يعني ولا دقيقة عافك. وانا مريض صار لي 10 ايام من طلعت من العملية. هو خطيه يومين فقدته، تعودت عليه اشتاقيت له. صاحبك واخويك شو تريده؟ هي هاي المواقف هنا تبين. اي والله صار هذا خطيه بصفي، خطيه تعبانة وعائلته ما ادري يعني ولا واحد ويا خطيه. اقول لك هذا ما جاب فاعل خير، شنو السالفة جاسم؟ يلا لا لا حسون لا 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 اقول لك وين حسون بعد وقت شنو السالفة؟ قاعدة حلوة يا اخي. على مودك انا قاعد والله. لا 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 يوميا شنو قاعد على مودك انا شنو جاي اقول لهم لا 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 والله يلا يلا حياك الله. لا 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 خليني اوصلك خليني اوصلك خليني اوصلك حسون وياك طبعا. اقول لك الروم مصطفى سديت الباب مال الشارع؟ اي سديته. اي والله حسون انت تعبت ما تطلع حسون. حسون عمو وقفاته صدق هذا الصح. اقول لك باكر اخوي تطلع ان شاء الله الصفا تجي ذبيحتين صح، نعزم المنطقة كلها وعمامي وخوالي بعد هاي اللي جتنا. اي والله حسون يقعد بالكوسر هذا الرجال. إيه مو قصتنا صدق والله العظيم ما يتجاوز. ايش تحكي انت؟ شنو كلها بصفحة، انا حارق قلبي شغله واحدة. هاي شنو هاي ابو علي؟ شنو هاي؟ والله العظيم العدو والغريب والموزين كلها جتنا. اقعد اقعد خوي اقعد. شنو خيرك شكو؟ تذكر مرة اي خوي اي، واتابع عليك مو على واحد ثاني. شو اخوي انت، واخوي الكبير واحترمك، بس خوفتني شكو. اي خوي. سولف لي شنو؟ خوي. اي. لحد قبل شهرين إيه. انت تعاركت وياي على مود ام محمد، ذيك الكلبة ضالة عند اهلها. الغرب جوني، جيراني جوني، نسوان همين، خاف نقول بس زلم، لا عمي النسوان كلها جت سلمت، هي بالكذب ما تعبت روحها. انا متحسر والله ومتندم على الساعة اللي عرفتها بيها. ابو محمد بس سؤال، اسالك سؤال. جواب. زين تبرع لك انت بالهاي الكلية، بس يعني ما سالت روحك منو؟ اي سالتك، سالت. شنو ايش قلت لك انا؟ الفاعل خير. وشنو هذا فاعل خير؟ شو تقول عليه؟ فاعل، اقول لك انا اشوفه بالتلفزيون هذول الفاعل خير، شنو هذا؟ تدري هذا بالتلفزيون كان برنامج ذول خطيه يتبرعون فاعل خير، فاعل منو هذا فاعل خير؟ زين يعني هو زلمة لو يعني شنو ذولا مثلا شركة ما ادري. زين انت هذا اللي يتبرع شنو هو يعني رايك بيه يعني اللي يتبرع بالكلية؟ والله يا عمي اذا تبرع لي شخص يعني يعرفني والله العظيم خير بن خير، هذا ما اجازي لو انطي روحي بعد، هو عشان اتنفس واكل واشرب. الف رحمه لوالديك على هذا الكلام. اي والله. زين. اقول لك ما تعرفه انت؟ اعرفه كل الزين وراح اصدمك اصلا بالموضوع. ها يعني اعرفه انا؟ والله تعرفه، اصدمك بيه. كان شو نبي قبل؟ طبعا اصلا هو راح يجيك اجيبه. لا والله. والله لو نروح لحنا لو من هو هذا؟ عمر اريد اشوفه. بس لا تنصدم. لا. تنصدم. ما ادري يعني واحد يعطي كليتي والله صعبة. ايه منو؟ هاي تحكي عليها. إيه؟ كلبة تقول ام محمد هي تبرعت لك بالكلى يا ابو محمد. محمد. هاي بنت الاصول. ايش دخلهم محمد؟ هي تبرعت بالكلى. ما تريدني هاي المرة. شلون ما تدقات هذا ابو جهالي؟ شلون اعوفه؟ افا. والله ظل تحسر وتندم ورجعها للبيت. زين شلون خليتها غير ام رايتك؟ شلون خليتها انت؟ والله حاكيتي وقلت لها عندي الجهال وخاف كل شيء يصير لا سامح الله تموتين، قالت ابو جهال خله اموت. جهال. ها شلونك ابو محمد؟ شلون صحتك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله بخير ونعمه. يلا ابو محمد مشينا اخوي يحتاج كله ونستعجلين كلش ترى تاخرنا حيل. اخوي انا ادق لك بشغله. اي ابو محمد تفضلي. اخوي انا اتبرع له بالكلى. لا ابو محمد شلون شنو هالحكي هذا؟ انت عندك جهال وجوز كل شيء يصير تموتين لا سامح الله. ابو محمد اي ابو محمد اخوي اكرم انا اتبرع له بالكلى بس مو تقول له، مو تجيب له طاري. ابو محمد ما يصير هالحكي، يعني كل شيء يصير ولا سامح الله وتوفيتي وانت عندك جهال. احنا نشوف انه واحد يتبرع بيها. اخوي اكرم هو خيمتنا وبجهالي، اذا راحوا وانا وين اروحن؟ والله عمي بالتصوير بارك الله بيك، يلا ما دام كملت خلينا نروح. يلا خلينا نروح. يعني ضحت حتى بروحها. ضحت بروحها على مودك يا ابو محمد. ظلمتها حيل ظلمتها. اي والله ظالم انا اخوي. ابو مصطفى انت اخوي كبير. اي خل ارجعها. قول. طبعا نرجعها. اي والله. شلون ما نرجعها وباكر عندنا عزيمة ولازم توقف ويانا. انا غشيم. خلينا نروح وخليتك مو بس هاي. تدري شنو ابو مصطفى؟ اي ملتهي بالنسوان وخابر ودزر صدل البنات ما يسوان. هسه فرحتني بكلامك، يعني عرفت روحك غلطان. والله اخوي غلطان، نعرف شنو اخوي. خلينا نروح ليها وناخذ الهدية. اي والله عمي ياخذ الهدية، شو اسوي؟ ما تتجازى. اي محمد يلا مشي. يلا اخوي مشينا. يا الله.